Education has always been a necessity of life and the essential pillar for any social development or economic growth, and now it must for any society or civilization to access knowledge is a necessity, which is done through building a nation's future and focusing on the strengths and concepts of citizenship. For a society to have a future and foresee choices through developing tools capable of formulating education and innovation in order to build a better life that can be brighter path for the coming generations. Because only through education and the access of knowledge can human beings evolve and surpasses all obstacles and challenges and overcome difficulties standing in their way and go forward to a brighter future and providing an educated citizen who will be beneficial to his country's growth. Without education, we will only stagnate and go backwards in science and technology. In 1970, the number of schools was 6,607, and according to the education plans laid out by the government, the number of schools reached 22,100 in 2011, to include all the Syrian territories, and they were distributed in a way that fits the population density. It's important here to mention that the strategic decision taken by Syria in order to maintain its leadership at the head of the world in having the best educational program available. One of these decisions is increasing the number of years for a student's attendance to reach obligatory education until secondary education stage, in addition to making education free, starting from elementary school levels till reaching higher education. And this is what makes Syria distinctive from all other countries in the academic world. Of course, these decisions were based on the important principle that it is creating a completely new education and a wiser generation capable of carrying Syria and moving it to the next level of advanced civilized countries in the world. Since providing better education to its citizens, it is the most important factor in constructing states and societies. That is what the United Nations reports asserted by classifying Syria among the highly developed countries in the field of education. We must note that Syria backed the education sector by financing it with more than 226 billion Syrian pounds in 2016. وزارة التربية طبعا عندما تشكلت أول حكومة سورية كان طبعا كانت هناك وزارة المعارف. طبعا وزارة المعارف كانت تضم عدد من الوزارات، ولكن بالدرجة الأولى القطاع التربوي ما اهتمت به وزارة المعارف. وكان هناك يعني تطور، ولكن أستطيع أن أقول تطور بطيء، يعني حيث نحن في عام 1950 كان ما يقارب فقط لدينا 2000 مدرسة، في عام 1960 كانت 3000 مدرسة، في عام 1970 كانت 6607 مدارس. أستطيع أن أقول سوريا الحديثة انطلقت بعد عام 1970. لنلاحظ يعني عدد المدارس، وكانت هناك توجه القيادة في سوريا أن نصل إلى كل ريف سوري، كل قرية سورية، ونبني فيها المدارس. لذا نلاحظ التطور الكبير في عدد المدارس، يعني بينما كان لدينا في عام 1970 6607 مدارس، أصبح لدينا في عام 2011 22100 مدرسة. The interesting thing here, this school in which I'm standing in front of, is a typical example of all other Syrian schools, whether it be in the capital Damascus or in the surrounding countryside. Uniformity is the key to the building and successful education of the children, both in building and in teaching. University graduates from Syrian universities and teaching staff teach with no disparity whatsoever. كان هناك طبعا اهتمام القيادة كما أسلفت بتأمين البنى التحتية من خلال تأمين بناء المدارس، وأيضا في ذات الوقت إعداد الأطر التعليمية والتدريسية والإدارية المناسبة لقيادة هذه العملية التربوية. فلدينا كان ما يقارب 31 ألف زميل وزميلة في عام 1970، بينما نحن في عام 2011 كان لدينا ما يزيد عن 360 ألف زميل وزميلة. كان لدينا ما يتعلق بإلزامية التعليم ومجانيته، خاصة وأن دستور الجمهورية العربية السورية صان حق الطفل في التعليم. يعني كان لدينا في عام 1985 صدر القانون 35 بإلزامية التعليم حتى الصف السادس ومجانيته، بينما نحن في عام 2002 صدر القانون 32 لعام 2002 والذي يؤكد على إلزامية ومجانية التعليم لمرحلة التعليم الأساسي، أي من الصف الأول وحتى الصف التاسع. أيضا كان هناك إحداث المدارس، مدارس البادية الداخلية، يعني حتى نصل لأي طفل في البادية السورية طبعا نظام تعليمي خاص من خلال كرفانات، وهذه الكرفانات كانت تتنقل حتى مع البدو أينما يتنقلون تكون معهم. المهم أن نصل إلى كل طفل سوري ونتابع عملية التعليم. When this so-called revolution started back in 2011, which was supported by mainstream media, Middle Eastern states and Western powers, in the name of democracy and freedom. Later, the aims behind it were clear. After destroying the Syrian cultural and social and economic process, in addition to overthrowing the Syrian state, regime, change was the cry. Regime which established and built the modern Syria with the help of the Syrian people, bringing Syria into the golden modern age. Among the first targeted sectors was the education system. At the beginning, education was halted in schools under the pretext that schools were affiliated to the Syrian regime and they were not for the people. The schools were closed, teachers were detained and humiliated. Even the students who didn't want to end their academic education were kidnapped along with their parents. They were exposed to the severest kinds of torture and punishment because, as claimed, they supported the Syrian regime. These people stood for normal progress in life, modern Syria, which is the same principle in which the Syrian leadership believes. Only by going forward will the nation survive and prosper. مرقنا بواقع أليم من حيث نسب التسرب الطلاب، انخفاض أعداد المدارس، انخفاض أعداد الطلاب، انخفاض الكادر التدريسي. كان أعداد المدارس ب 2010 2011 22100 مدرسة، انخفض هذا العدد إلى 15786 مدرسة. يعني بالطبع في مدارس خارج السيطرة وفي مدارس تم تدميرها بشكل كامل. When this fake revolution was exposed by being armed one, schools were targeted and destroyed. What was left of these schools were transformed into centers for terrorism and used as prisons for those who objected to the law of terrorism. And some schools were used as posts for these rebels, with civilian human shields to act as protection. And here we must compare what was done by Syria, which constructed these schools, to move a step towards building the new modern Syria and the education system, and how it was done by various terrorist organizations that destroyed the schools and the educational establishments under the name of freedom and democracy. It turned these beacons of education into platforms of terror, launching Takfiri extremists' ideology, which will invade the whole world if not stopped. The result is that Syria believed in producing a well-educated, civilized human being, while terrorists planned to produce a new generation of terrorists who would only believe in killing people, destroying humanity that did not conform to their strict ideas. These monsters will be on the European borders, and here we have a decision to make. It's your choice between the civilized education of mankind and the hideous ideology that only resembles humans in shape and form. A blind obedience to create suffering and destruction of any modern society that opposes them. التحول الديموغرافي اللي صار، عرفت كيف، انتقال الأهالي من مناطق ساخنة إلى مناطق آمنة، ارتفعت عندي الكثافة الصفية في بعض في كل الأماكن الآمنة، ارتفعت الكثافة الطلابية بشكل كبير، يعني حتى وصل عدد التلاميذ في الصف الواحد إلى 60 طالب في الشعبة الواحدة، وبالطبع هذا بيأثر على جودة التعليم. طبعا نحن عملنا بهالاتجاه هذا. أول شيء نحن حولنا المدارس إلى دوامين، يعني دوام صباحي ودوام مسائي، حتى في بعض المناطق 3 دوامات، في بعض المناطق 3 دوامات بيداوموا الطلاب. الخطوة الثانية هي وضعنا غرف صفية مسبقة الصنع في المدارس التي تتواجد فيها باحات كبيرة نوعا ما، فحطينا غرف صفية مسبقة الصنع، وبالتالي خففنا من أعداد الطلاب والكثافة الطلابية. من ناحية أعداد الطلاب، أعداد الطلاب بلغ عدد الطلاب بال 2010 2011 5,586,668 طالب، يعني تقريبا فوق ال5.5 مليون طالب. بالطبع ال 2015 2016 4,200,000 طالب. أعداد الشعب، كان عدد الشعب بال 2010 2011 200,639 شعبة، انخفض عدد الشعب إلى 139,993 شعبة. الهيئة التعليمية أو الكادر الإداري والمدرسين واللي كله كمان بال 2010 2011 كان 360,722، انخفض إلى 282,206 معلم ولا مدرس ولا كادر إداري. طبعا هذا كله أثر بعمليات النزوح، بعمليات الهجرة، بعمليات هي. نحن أهم شيء، نحن السيد الوزير مركز على شغلتين أساسية: جودة التعليم، استيعاب كافة الطلاب بالمدارس. يعني أنا ما في أي طالب أنا بيجي لعندي بقول له والله ما عندي أماكن ولا ما بستقبلك ولا بستقبلك. بالطبع نحن اشتغلنا بعدة اتجاهات وبعدة مشاريع. غير أول شيء ترغيب الطلاب، أنا نسبة التسرب عندي تقريبا بلغت حوالي 24% من العام 2010 ل 2014. طبعا ال 24% بيطلعوا حوالي 1 مليون طالب. طبعا في كثير أهالي خافوا وما بلشوا ما يبعثوا مثلا اولادهم على المدرسه، على المدارس، وفي ناس تحاصروا. هل يتحاصروا انا شو بساوي فيهم؟ يعني عرفت كيف؟ هالمحاصرين هدول كمان نحن اشتغلنا على كمان خطوتين. الخطوه الاولى انه عملنا مناهج الفئه ب، مناهج فئه ب مناهج وطنيه تم اعدادها بكادر وطني من وزاره التربيه، اعداد هذه المناهج وطباعتها، طبعناها بالتعاون مع منظمه اليونيسيف. طبعنا هذه المناهج وتدرس في المدارس النظامية، يعني المدرسة النظامية. أنا راح علي سنة ولا سنتين بروح على مدارس الفئة ب، المدارس النظامية. فنحن سميناها بالحملة الإعلامية عامين بعام والتعليم تمام. يعني بيدخل مثلا بالصف الأول بندرسه المواد الأساسية، رياضيات، عربي، علوم، ولغة أجنبية، اللغة الإنجليزية. بالفصل الأول إذا نجح بهالمرحلة بهالأربع مواد هاي، بالفصل الثاني بصير صف ثاني تماما. إذا كل عام ميلادي بعامين دراسيين، وهيك نحن حتى يصير الطالب بعمره النظامي بيلتحق مع رفقاته، ما يصير أثر نفسي عليه إنه طالب مثلا أكبر ب5 سنين ولا 3 سنين، عرفت كيف، مع طالب صغير، وبالتالي بيلحق رفقاته، بيلحق نفس العوام، نفس العمر التعليمي تبعه. أنا اسمي سلطان العودي من الرقة، عم بدرس صف أول، عمري 11 سنة. جيت على الشام لأدرس، خلص امتحانات الأول، وإن شاء الله الفصل الثاني بصير صف الثاني. اسمي محمد صفية من كفر بطناع، عم بدرس صف أول في أبي، عمري 10 سنين. مجمع منطقة اتسيا، المجمع الشهيد العماد محسن مخلوف. طبعا المنطقة هي كبيرة، بتاخذ لآخر لنواحي حدود لبنان من الهامة واتسيا والضاحية عنا هون، لمساكن العسكريين، للقرى، للهامة، جبل الورد، جمرايا، البحوث العلمية، لمنطقة الوادي كلياتها، كفير يابوس والديماس ومزرعة دير العشاير. أخذ المنطقة كبيرة، وفي اهتمام من قبل وتوجه من قبل الوزارة من قبل مديرية التربية لمتابعة أمور كل الأطفال الوافدين لنا أطفال الفئة ب. طبعا الفئة ب هي فكرتها كثير صغيرة، إنه هن على 3 مستويات، المستوى بياخذ صف أول وثاني المستوى الأول، المستوى الثاني هو الصف الثالث والرابع، والمستوى الثالث هو الخامس والسادس. يعني بيكون الطالب بهالحالة هيك كسب السنتين بسنة واحدة. طبعا هن للمهجرين واللي طالعين بسبب خروجهم من الأماكن الساخنة بسبب العصابات الإرهابية اللي عم تمنع التعليم والتدريس بهالمناطق هي. طلابنا طبعا أول شيء في عنا من ضمن المنهاج في شيء اسمه الدعم النفسي. مو بس إنه التعلم النشط، مو إنه طريقة أو أسلوب، وإنما كمان دراسة لنفسية الطفل يلي طالع من هالأزمة. تدريس الفئة ب له منهاج لحاله، معلمين تبعوا دورات طبعا الوزارة اهتمت فيها، وزارة التربية ومديرية التربية مشكورين إنه كان في لهم منهاج مخصص لهم يقدر الطالب بفترة وجيزة إنه دغري مباشرة يخطي هالمرحلة. Here we must look back to what was done by the Ottoman occupation. When the Ottomans entered Damascus 500 years ago, at that time there were 500 schools specialized in science, physics, chemistry, astrology and mathematics. And after the Ottomans' occupation came to an end, only 5 schools were left specialized in religious science, which is so far from the moderate Islamic religion that is known prior in Damascus. History repeats itself. What is happening today is very much the same, and with the same players. Turkey, Saudi, Qatar and other states are supporting these terrorist groups. The same narrative, the very same thought process. So we see no difference between the Ottomans on one side and Al-Nusra Front and Daesh on the other. الموضوع الآخر اللي اشتغلنا عليه هو مناهج التعلم الذاتي. مناهج التعلم الذاتي للناس المحاصرين. نحن بالتعاون مع المنظمات الدولية، في عندي عدة منظمات دولية عم نتعاون معها، هي الأمانة السورية للتنمية، اليونيسيف، جوبا، ال DRC، ال NRC، ال BU، منظمة الإغاثة الفرنسية. كمان مناهج التعلم الذاتي هي مناهج وطنية تم إعدادها وتأليفها من كادر وطني بوزارة التربية، ووافقت عليها وزارة التربية وطبعتها بتمويل من منظمة اليونيسيف. ونبعث هذه المناهج مع السلل الغذائية للمناطق المحاصرة. لما نفوت مثلا قافلة إنسانية بصير في تواصل مع طبعا احنا في عنا كمان معلمين محاصرين بالداخل، عرف كيف؟ فناخذ احصائية، نتواصل، ناخذ احصائية قديش اعداد الطلاب الاول والثاني والثالث والرابع. بالطبع مناهج التعلم الذاتي من الصف الاول وحتى الصف التاسع. هذا بيسهل عوده، يعني بتم الطالب مرتبط بكتابه، بتم يعني اولياء الامور فيهم يساعدون، الكبار السن الجامعيين فيهم يساعدوا هالطلاب هذول مشان يتابعوا دراستهم، وبالتالي عند فك الحصار بيسهل عوده الطالب الى المدرسة. بنعمل له سبر، بنحدد له، بيقول انا مثلا درست بالتعلم الذاتي للصف السادس، بنعمل له سبر ودغري اذا نجح على الصف السابع، وهكذا. هي بالنسبة للمناهج التعلم الذاتي. هل الفقر زاد في المجتمع السوري؟ أكيد زاد، وبالتالي نحن مشان تشجيع الأهالي لعودة خفض نسبة التسرب الطلابي عم نشتغل مع منظمة الأغذية العالمية لتوزيع، عم نوزع بسكويت مدعم بالتمر، هي عبارة عن وجبة غذائية للطلاب، عرفت كيف؟ منه بتشجعهم على عودتهم للمدارس، مع علبة حليب كمان من منظمة الأغذية العالمية عم نوزعهم للطلاب. وخاصة نحن الطلاب مثلا عم ركزنا على جميع الطلاب، ولكن التركيز كان على مناهج الفئة ب، اللي مشان نشجعهم بالعودة للمدارس. حتى كمان هلا في عمل مشترك انه نوزع قصائم هدول الطلاب اللي اجوا خاصة بمناهج فئة ب، نوزع قسائم تموينيه بقيمة 10000 ليرة لاهل الاهل. عرفت كيف؟ انه انا بعت ابني على المدرسة، هالقسائم هدول القسيمه بتعطيها لاهلك كل شهر، بيروحوا بيجيبوا فيها خبز، رز، اللي بدهم اياه، قسائم تموينيه من مجمعات تموينيه محددة بالتعاون مع منظمة الاغذية العالمية. اول السنة ان شاء الله بالشهر 1 2017 بيكون الاحصائية جهزت. فوزعنا 1,000,000 حقيبة مدرسيه مع كامل القرطاس، يعني دفترين لغة، دفتر رسم، الوان، برايه، محايه، اقلام رصاص، هاللي بده اياه. اذا هي 1,000,000 حقيبة مدرسيه كمان بالتعاون مع منظمة اليونيسف وصناعة محليه. كثير السيد الوزير وجه انه نحن كمان مو الدعم لازم يكون مع ف1,000,000 حقيبة مدرسيه تصنع داخل سوريا، عرفت كيف، وتوزع على الطلاب. وفي بعض المنظمات قدمت كمان 50,000 حقيبة مدرسية، هي منظمة الهلال الأحمر العربي السوري. في موضوع هام هو إعادة تأهيل المدارس. يعني بتعرف بالأزمة يمكن في عدة مدارس تم ترميمها عدة مرات تماما، يعني يتم استهدافها مرة، ما برد استهدافها. المدارس اللي تم إعادة تأهيلها حوالي 1000 مدرسة من المنظمات الدولية، وحوالي 2500 مدرسة حكومة الجمهورية العربية السورية تماما. يعني احنا ما بنستنى بس الإغاثية وخطة الاستجابة، ولكن في دعم حكومي عم يذهب لإعادة تأهيل المدارس. طبعا التأهيل غير إعادة الأعمار، لأنه إعادة الأعمار ما فيني هلا أنا أبلش بإعادة أعمار مدارس. تعاون مع منظمة اليونيسف ومنظمة اليونسكو، عملنا كمان كتيب منظمة اليونسكو لجميع المعلمين شو هي المبادئ الأساسية للدعم النفسي، ولجميع المعلمين حتى يطبقوا عملية الدعم النفسي ويشوفوا الحالات، يفرزوا الحالات، أنه بده دعم نفسي، مين بده دعم نفسي خفيف، مين بده دعم في حالات خاصة حتى بالدعم النفسي، عرف كيف شلون لازم تتعامل معها تماما. يعني اللي شاف مثلا أبوه عم ينذبح قدامه شو بدك تساوي هذا فيك؟ بكل صراحة يعني بدي أحكيها، هذا ترجعه على المدرسة، هذا شوي ثاني مختل، يعني عدم توازن اجتماعي فيه، عرف كيف؟ هذا عدم التوازن بدي اشتغل عليه، عرف كيف؟ ونحن عم نشتغل عليه حتى على الحالات الخاصة، عم نشتغل عليها في موضوع الدعم النفسي لجميع المعلمين. برجع بقول لجميع، مو بس للمرشدين الاجتماعيين والنفسيين. الموضوع الآخر هو هل مثلا انقطعوا شهر وشهرين، تحاصروا شهر وشهرين، مثلا قطعوا عن المدرسة 3-4 أشهر وبعدين رجعوا على المدرسة، في شيء اسمه فاقد تعليمي. هالفاقد التعليمي كمان عملنا هي الأندية المدرسية، عملنا أندية مدرسية، يعني بعد الظهر نجي بنرمم لك المعلومات اللي أنت راحت عنك، بنرممها بعد الظهر، عرفت كيف؟ دائما تلحق طلابك، تلحق أركب طلابك مع الطلاب وتمشي معهم. تم استهداف تقريبا 250 ألف طالب وطالبة من النوادي المدرسية. كمان عم نشتغل على تدريب المدربين مشان المعالجة بمخلفات الحرب، يعني التوعية بمخلفات الحرب، توعية الأهالي وتوعية الطلاب بشكل إنه إذا جسم غريب، جسم ما هي لا تقرب فيه، شلون تخبر، شلون تعالج هاي الحالة هاي. فكمان نحن استهدفنا معظم المحافظات، مديريات التربية بالمحافظات عملنا لهم تدريب على التوعية بمخلفات الحرب لنوعي الطلاب والأهل وشلون شو يتصرف الطالب، شو يخبر أهله، شو يعمل مشان توعية بمخلفات الحرب. الحكومة الإلكترونية نحن عم نشتغل هلا بالتعاون مع منظمة اليونيسف ومنظمة اليونسكو على برنامج هو برنامج إدارة المدرسة الموحد. هذا نظام معلوماتي بحت، يعني حتى أنا فيني أتصل بالموبايل، حتى عم نزله على الموبايل، لأنه في نحن مثلا وزارة التربية مربوطة مثلا ب2000 مدرسة بالشبكة، وبالتالي نحن عم نشتغل على إدارة برنامج إدارة المدرسة الموحد بيعطيني معلومات تفصيلية عن كل مدرسة. كل مدرسة حربطها بمديريات التربية، ومديرية التربية حربطها بالوزارة تماما. يعني أنا بكبسة كمبيوتر بصير أنا بعرف المدرسة بدير الزور مدرسة ابن حزم بدير الزور قديش عدد الطلاب، قديش الكادر التدريسي، قديش غاب، قديش تسرب عندي، مين غاب، مين راح، مين، تماما. حركة الطلاب، حركة المدرسين، الإداريين، هذا كله عم نشتغل عليه إن شاء الله. هلا عنا نحن بنهاية الشهر الثالث حيكون البرنامج جاهز. Today I'm in the Ministry of Education in Damascus. This is the central communication hub for the whole of Syrian education. Through fiber optics and conference video, we can speak to any school in the country. Aleppo, Homs, Daraa, you name the city, as long as it's under government control, we can talk to them. This does several things for the education sector in Syria. First thing it does, it means we can communicate directly. The Minister of Education can speak to his staff on site, solve any problems. It also means that the Minister of Education can come down and monitor education techniques and exams that are taking place at this moment in time. The system works. Very few schools in the West have this system. This is a golden age of technology for the Syrian people. It's a hands-on approach to education. It's the only one in the Middle East that I know of that has this capability to speak to schools on a regular basis. That means speaking to teachers, speaking to directors of education in different provinces, and also speaking to the pupils themselves, helping to resolve any educational problem that occurs. What's your name? My name is Khaled Nohili. Nice to meet you. My name's Tom, Tom Duggan. Nice to meet you, Mr. Tom. How's the weather in Homs? Little bit cold. Right. And how's the school? Everything going well? Education? Yes, yes. Today is the end day of the exam, medium exam. Okay. And yes. How many students? Basically, I don't know the There's the exact amount. Number, yes, because this thing is not my responsibility. Okay. What is your responsibility? Telecommunications? Supervisor of network. Good. And it's a Yes. nice network. The picture is clear, everything, your sound is great. I'm very Yes. happy for you. Right? Yes, welcome. Okay. Thank you. كان لدينا هناك تجربتان هامتان ونعمل بشكل مستمر على تطويرهما. أولا ما يتعلق بإحداث مدارس المتفوقين، يعني نحن في كل محافظة لدينا مدرسة المتفوقين، وأيضا انتقلنا منذ سنوات لإحداث مدرسة ثانية في أغلب المحافظات. الآن لدينا 20 مدرسة في مختلف المحافظات. طبعا تتميز، هي تطبق المناهج العامة ولكن لدى طلبتها مناهج إثرائية إضافية. يعني في ذات الوقت انتقلنا أكثر إلى إحداث المركز الوطني للمتميزين، يعني رغم كل ما أصاب نحن، كان المركز الأساسي كان في حمص، ولكن بسبب اعتداء العصابات المسلحة تم نقله إلى أكثر من مكان إلى أن استقر حاليا في جامعة تشرين، يعني واحتضنته جامعة تشرين. This is the main printing area for the Syrian government for textbooks, for education, school. It's 50 meters away from Al-Nusra's front line. This area, this building, was under siege for 80 days. It's an important area for education. It's the main printing depot for the Syrian education system. If I look nervous, I am nervous. These people, Al-Nusra and other terrorist groups, want to stop education in Syria. This isn't a military target. 80 days of siege. People worked all the way through that 80 days of siege. The soldiers defended this building. If you take a look around on some of the images we have, you can see it's been under immense fire. If you stop an education system, the easiest way is to stop the printing of textbooks. The easiest way is to stop learning and take the children and the people and future generations back 2,000 years where there was no education. Ignorance, illiteracy. These are all things that terrorism want. At this moment, I'm in a cold climate. It's winter. I'm sweating. I'm nervous. I'm frightened. So forgive me if I make mistakes on the way I speak or the way I talk. Syrian education system is the future of Syria. These presses in here, these storage rooms, were constantly going. The government staff, that's how terrorists look at these printers. That's how they look at the workers. So that means they'll be executed like many other government staff. They're just printers. They're just men and women doing their job. And they did their job to the best. They worked all the way through that 80-day siege. The printing presses in here didn't stop. The books didn't get stopped from being made. And they'll never get stopped because the Syrian people want to educate their children. Now I'm going to move out of the line of fire now because all I am is a sitting duck here. And my throat's getting rather dry. I have the deepest respect for the Syrian people. I have no respect for anyone who stops education. As a teacher who became a journalist, I find it abhorrent, the thought of stopping education. I find it disgusting, the fact that this building, this printing press, these storage rooms were targeted. Ignorance is bliss. It's not. If you're ignorant, you can't work. If you can't read and write, you can't work. People need education in Syria, and they need it now. Stop this. Stop supporting these animals that want to take this country back 2,000 years. في عام 1974 صدر المرسوم التشريعي رقم 18 بإحداث المؤسسة العامة للمطبوعات والكتب المدرسية. الغاية من هذه المؤسسة هي طباعة وتوزيع وتأمين الكتاب المدرسي لكافة أبنائنا الطلبة. في 2013 يعني مقر المؤسسة، طبعا نحن تعرضنا منذ بداية الثورة المشؤومة بتعرض المؤسسة وكوادر المؤسسة، لأن في منطقة ساخنة في منطقة برزة. لكن في الشهر الثالث 2013 تم الاستهداف بشكل كبير جدا جدا، وعند خروجنا بحماية قواتنا المسلحة تم استهداف كوادر المؤسسة، واستشهد زميلين، زميل وزميلي، وست من العاملين كانت إصابات الطلقة كانت طلقة مسممة، وبالتالي بقيوا والبعض منهم حتى الآن لم يداوم، يعني بقي الجرح فيه، يعني لم يلتئم. وكذلك أنا كنت في نفس الباص تعرضت إلى طلقة في رجلي وبقيت أكثر من 6 أشهر. القطاع التربوي قدم الشهداء سواء من زميلات وزملاء المدرسين وأيضا من خلال أطفالنا، فعدد شهداء القطاع التربوي تجاوز 1500 شهيد يعني. ولكن أهم شيء أن العملية التربوية استمرت رغم كل التحديات. The smell of ink and a hot press. Education rolling off the hot presses. Tomorrow's doctors, tomorrow's teachers, tomorrow's engineers. A multitude of people to be fed hungry minds. Education going forth to the next millennium. الكتاب المدرسي يوزع على كافة جغرافية الجمهورية العربية السورية في المناطق الساخنة والآمنة على حد سواء. طبعا الخطة تعد بعد بانتهاء العام الدراسي من قبل المؤسسة العامة للطباعة ومديريات التربية في المحافظات. يتم تحديد الأعداد المطلوبة للطباعة وفق خطة مدروسة، وفق أعداد الطلاب ووفق نسب النمو في المحافظات، وبسبب الظروف الراهنة يتم زيادة نسبة وليست بالقليلة للكتب المدرسية التي يتم الاعتداء عليها من قبل العصابات الإجرامية. يعني الكتاب المدرسي مستهدف بشكل ممنهج، فتعرضت الكتب المدرسية والمواد الأولية لصناعة الكتاب المدرسي إلى الحرق والتدمير في مناطق متعددة في الجمهورية العربية السورية. نفذنا العام الماضي 70 مليون كتاب مدرسي بمختلف المراحل. لدينا رياض الأطفال، الحلقة الأولى، الحلقة الثانية، المرحلة الثانوية، كتب التعليم المهني والتقني، إضافة إلى البدائل المدرسية. البدائل المدرسية هي بدائل تكون موجهة إلى المعلم أو المدرس أو موجهة إلى الطلاب. طبعا هذه كثير منها تكون بروشورات مدعمة لمضمون العلمي للكتاب المدرسي، يعني هي متممة للكتاب المدرسي، إضافة إلى كتاب المعلم. أعداد هذه الكتب العام الماضي كانت 70 مليون كتاب مدرسي مع البدائل المدرسية اللازمة. طبعت ووزعت وهي موجودة في مستودعات الفروع المؤسسة في المحافظات. This is a branch of the Syrian Educational Department's printing works. It's a place where they print millions of books every year for the children of Syria that they distribute free. The Syrian children receive their books free of charge. They're printed on top-of-the-range printers, they're bound and handed out on a regular basis. Education in Syria is an important subject. Unfortunately, many of these printing buildings have been destroyed. Many of the warehouses have been destroyed. Many of the books have been destroyed. But this place is important for Syria. Places like this are important for Syria because education is the next step for Syria's evolution. The evolution of education and the evolution of Syria itself. في كل منطقة وفيها ناحية أو قرية أو تجمع مدرسي يوجد مستودع مدرسي. المدارس بجانبها مستودعات مدرسية. الغاية من ذلك إيصال الكتاب المدرسي قبل وقته المحدد وسهولة التوزيع وقل من أجل قلة التكلفة اللي بالنسبة للمدارس. لدينا أكثر من بحدود 1000 مستودع يغطي أنحاء الجمهورية العربية السورية. طبعا الإرهاب طال كل طال مستودعاتنا الفرعية والمركزية. Just a sample of some of the books. The human body, medicine, sociology, history, Arabic grammar, teaching the children to read and write using Arabic grammar, teaching them medicine, how the body works, teaching them to read and write in Arabic. Arabic is a very difficult language to learn and also a very difficult language to write. There's 5 different ways of writing Arabic in calligraphy. This is a gold mine, a gold mine of education. And as an Englishman and a foreigner, I'm amazed. All these books are free. Every book a child gets in its hand is free, given to them by the Syrian government. Why? Because they realize education is so important. They realize that in the next generation, they can understand, they can move forward, and they can rebuild this country. كانت مكرمة السيد الرئيس الدكتور بشار الأسد إحداث المركز الوطني لتطوير المناهج التربوية، تم في عام 2013، وترافق أيضا بإحداث المركز القياس والتقويم التربوي، لأننا لا يمكن أنت عندما تقوم بتطوير المناهج لابد أن يكون هناك أيضا نظام التقويم، أي بين قوسين الامتحانات والاختبارات، أيضا أن يكون هناك تطوير عليها. يعني لا يمكنك أنت أن تطور المناهج وتكون وسائل القياس والتقويم والاختبار هي وسائل قديمة. فكان لدينا إحداث المركز الوطني لتطوير المناهج، إحداث المركز الوطني للقياس والتقويم التربوي. IS Daesh has printed circulars to feed students' brains with Wahhabi thoughts of hatred, which is so distant from the Islamic religion and the message of forgiveness and mercy that Islam and the Prophet preaches, as do other religions. Love and understanding prevail in all religions. IS Daesh started poisoning children's minds to prepare them next for brainwashing using hatred as a tool. The next generation of young people that will only know how to kill others who are different in their beliefs. In response, the Syrian government has been one of determination to carry on with education and the school curriculum program regardless of adverse effects of terrorism, ensuring that each child, each student gets a well-balanced education and fulfilling its commitment to the community and the citizens and the country. عدد مدارس إدلب العاملة حاليا تحت إشراف وزارة التربية 800 مدرسة في محافظة إدلب تعمل تحت إشراف وزارة التربية. بريف الرقة 106 مدارس بريف الرقة ندعمها هلا بكل شيء، بكل الوسائل. عم نقدم لها كتب مدرسية، عم نقدم لها حقائب مدرسية، عم نقدم لها قرطاسية، عم نقدم لها مقاعد مدرسية. هدول طلاب سوريا. دير الزور كيف تم تأمين الكتب لدير الزور؟ كتب قرطاسية وبسكويت وشامبو ضد الأمل لأهلنا المحاصرين بدير الزور، تم إسقاطهم جوا. الحسكة، طيب تأمين الكتب المدرسية للحسكة، كيف يتم تأمين الكتب المدرسية للحسكة؟ 1.2 مليون كتاب للحسكة تم تأمينه بواسطة الطيران العربي السوري. تحرير أي منطقة في كافة أنحاء الجمهورية العربية السورية، وبذلك نحن متأهبون وجاهزون لإيصال هذا الكتاب لأولادنا وأبنائنا في أي منطقة ساخنة أو آمنة كما قلت. كوادر المؤسسة العامة للطباعة ووزارة التربية وهي أعداد كبيرة جدا جدا ما زالت تتقاضى رواتبها من الدولة، وما زالت رواتبهم الرواتب والحوافز والتعويضات يتقاضونها وهم موجودين في تلك المناطق، لكن بالجدية والتصميم والإرادة وحماية المجتمع المحلي الذي يريد لأبنائه العلم والمعرفة، يتم إيصال الكتاب المدرسي إلى كافة المدارس. UN sanctions don't work. They only affect the poor. Let's take a look at the sanctions and its effects on just education. Paper to print textbooks. Syria needs to import paper. No factories, all been destroyed. Same applies to ink. So a shortage of paper and ink creates a shortage of books. Your laptop breaks down. How can you study? How can you do your research if you don't get the parts you require through lack of spare parts? Scientific study, schools, laboratories, test tubes, beakers, glass, scientific instruments. Then let's look at literature, novels, classical literature, destroyed. The burning of books due to not fulfilling an ideology. Libraries burnt to the ground. So how do you get a new book and a school equipment into Syria with sanctions in place? They can't manufacture because the printing process and warehouses have been destroyed. Only a few are in operation. A vicious circle, a circle you can break and make a difference. Only you can do this. في مقولة: إذا أردت أن تهدم المجتمع فاهدم التعليم، وإذا أردت أن تهدم التعليم فاهدم المعلم. تماما. كثير كان في كمان حرب فكرية للمعلم، عرفت كيف؟ إنه أنت هي مناهج ومو مناهج وما بعرف شو، عرفت كيف؟ فكان كثير حرب فكرية، فنحن واجهناها ووعي يعني وزارة التربية ووعي كوادرنا، عرفت كيف؟ قدرنا نواجه هاي الفكرة هي. طبعا الحصار الاقتصادي اللي صار على سوريا، عرفت كيف؟ كثير أثر بالنسبة لنا، يعني في حصار اقتصادي خانق على سوريا. الحظر الجائر من تلك الدول التي تدعي الديمقراطية للمطابع وللمواد الأولية ولكافة مكونات صناعة الكتاب المدرسي. اثنين، الاستهدافات الممنهجة لأسطولنا في مناطق متعددة. ثلاثة، قطع الطرقات واضطرارنا لإرسالها جوا وبوسائل مختلفة. وكذلك بالنسبة لمشروع إنشاء المطبعة الذي كان شبه جاهز في بداية 2011، يعني هذا الإرهاب وهذه الظروف التي صنعوها هم يعني أخرت، لكن ستنجز في يوم من الأيام وليس في البعيد هذه المطبعة، وستنجز الكتاب المدرسي بالسوية المطلوبة وضمن الشروط التي تليق بشعب كسوريا. كلما استهدفنا كلما صممنا على العمل أكثر، وكلما كان الحقد أكثر كلما زادت ساعات العمل وتصميم، لأننا عندما نقوم بهذا العمل نقوم بمستقبل أولادنا وبمستقبل سوريا وبمستقبل الأبجدية التي صنعها أجدادنا. While mainstream media carries on with its fake news, lies and mistruths, keeping to its unbroken narrative it's used over the years. The cry, regime change, freedom, democracy. Well, I've seen up close their brand of freedom and democracy. If you want to take an educational system and a people back 2,000 years to the Dark Ages, then listen to the lies on mainstream media. If you want to know the truth, then analyze the facts used and the figures in this film, Son of Syria. Make your own mind up for yourself. The golden light of education belongs to all, regardless of race, creed, religion, or sex. That is true democracy at its best. No.